هوبا، ترند اسكريم البتيخ السوداني. زي ما شايفين جبت لي بتيخة وقلت اعمل البتيخة بالبصل عشان تكون حاجة مختلفة. الطعم صراحة غريب، ودايرين نصيحتي ما تجربها بالبصل، لكن بالبلح طلعت حاجة عجيبة. بالبلح الأصفر مع البتيخ حاجة كده بيرفكت. وزي ما قلت لكم البلح مع البتيخ طلعت حاجة عجيبة، وقلت أجربها بالعرديب السوداني. ما لازم ندخل حاجاتنا السودانية في الترند عشان نكون مختلفين. صراحة كده بالعرديب السوداني الطعم ما بيرفكت، لكن برضو ما كعب. وآخر حاجة قلت أجربها بالتبلدي السوداني. البتيخ مع التبلدي طلع ميكس عجيب، ودي أنصحكم تجربوها.